عبد الله الشناني. عبد العزيز الكويتي. حمد العنزي. انا خليت اتفلسف فيها شوي واروح مع البرازيل. لا، انا اتوقع بصراحة البرتغال. صحيح. انا اتوقع طبعا الارجنتين. شيء واضح وسهل. ما اعتقد يبي له تفكير. انا اقول الشمس ما تتغطى من القلم. وك. وك. طبعا وك. متفقين. من دون نقاش متفقين. اخيرا اتفقنا. اخر مرة راح اتفق ويا عبد الله وحمد على البرنامج. عزيز، تكفى ايش رايك بال design اول شيء؟ جايبه وياك من السعودية ولا من وين جايبه؟ تكفى يا دونس، لا تخيب الظن. بس في نقطة العبد. اي. مستواه. حمد. انت شنو توقعك؟ انت لاعب وعندك خبره، وقت المباريات اترك الامور فنية، character، شخصية. لا ترى حتى ممكن تكون الصمونه الحلوة تكون شخصية حلوة بعد ترى على فكرة. حبيبي، بس رايك بالدون؟ انا ترى يعني ودي اكله صدق. كل واحد وجبته، الله يخليك. اكيد. من امس متعشي. طبعا انا ببدي بهال package الجميل صراحة، بعدين حاطين ال GOAT. متفننين بالالوان، سماوي شوي على ازرق على احب ال design. يبي يلفتون النظر. صح. لا شنو، لحظه، بسم الله. لا عزيز. خليت النقاش. انت شنو عندك، لحم ولا دجاج؟ لحم. لحم؟ انا عندي خل نص، لان انا الحين بطق هذه. مشروم. هذه ما يبي لها واحدة. جميلة جميله، نفس ال package. عشان شي انت ماخذ وجبتين. عشان شي ماخذ البطاطا والحلقات. فنان. اي، وحاول ما تمد ايدك، قاعد اشوفك حاط عينك. في cheese. بطل cheese. طبعاً كل واحد بال line ماله صراحة. بس معنى انا حاطين عندي كيسين، ضعفان ولا متنان؟ لا انا يبي يزيدون وزن. فوق هذا انت الحين من برا الكويت، احنا قاعد نشوفك حق اكل الكويت. انا احس ان توقعاتنا في كاس العالم، احس والله اعلم ولا واحد. شوف، دام احنا متفقين على وك هذا okay. بس اهم شيء اتفاق. الحدث الكبير اللي صار ب 2026 مو كاس العالم، لا، هو اتفاقنا على وك. اما شنو تاكل وانت تتابع المباراة، طبعا الاجابة واضحة. كاس العالم 2026 في امور للحين ما نعرفها ومو محسومة. الشيء الوحيد الثابت والمعروف والمحسوم والجميل وك.